جميع الخدمات البريدية حاليا بتأديها الحكومية بيأديها البريد. تم ادخال 32 خدمة. طبعا الفترة الأخيرة مجهودات حضرتك وتواصل حضرتك مع القيادة البريدية بقيادة الأستاذ عصام الصغير. الواجهه بتاعتنا كده سايبين حرم البحر 50 متر، يعني سايبين حرم الشاطئ 50 متر. يا فندم. ده هيبقى عليه منشآت خفيفه اللي هي الشماسي والحاجات بالظبط كده. تمام. الدور الارضي يا فندم هيبقى في استقبال رئيسي واستقبال فرعي، وهيبقى في مطعم والمطبخ بتاعه ودورات ميه ومكتب خدمه ومكتب اداره ودورات ميه، والطرقه بتنزل على الشط. الاول يا فندم هنعمل كافيتيريا فوق غير السلم بتاع الكافيتيريا عشان ما يبقاش في ضغط على الناس. تمام سيادتك. دي مساحه المباني 10% بس، ومساحه الخدمات والشماس والخضره 60%. عاملين يا فندم مركز صيانه المسافر بيحجز ليه استراحه، ليه كافيتيريا بتاعته، بياخد شنطته ويتحرك. اتوبيس ساعات لا قدر الله يبقى عنده ورشه كامله متكامله من الاعمال الفنيه. مميز ان في جراج للملاكي برضه عشان ما يبقاش في تكدس خارجي نظرا نقول سيادتك الانتظار. تمام واخد بال سيادتك، وسيادتك عارف ان المنطقه دي هي على الدايري، ودي المنطقه الواعده ان شاء الله. هنفتح له الطريق على الدايره يا فندم، يبقى الدخول والطلوع من الدايره.